شو رح ساوي؟ أنا شو لازم أعمل هلأ؟ كان عندي فرصة وحدة لحاكيها لخالتي، بس شكلها راحت علي. شو بدي ساوي؟ هي البنت كيف اجت لهون؟ امبارح شفتها وكانت مع بورفي، وهي اليوم كمان. معقول متفقة هي وياها؟ غريب، وين اختفت هي؟ نقدر نمشي؟ بورفي؟ ايه يلا شوي وبجي. الو، اسمعني منيح، سجل هالرقم MH 02 FF 7196. ليك اسمعني، أنا رح أوصل لعندك بعد شوي، بدي إياك تنتبه منيح. إذا شفت هي السيارة عم تلحقني تصرف، وحاول إنه توقفها، وامسك اللي بالسيارة فوراً. بس مين بيكون هالشخص؟ ما بعرف مين هو، بس مين ما كان هو مو لصالحنا. ما تنسى لا تتصرف من عندك وتستعجل بشي، انطرني لحتى اجي، مفهوم؟ حاضر استاذ. ماشي.